لم يتوقف سيل الرثاء على مواقع التواصل الاجتماعي، فما أن ودعت الكويت والدها وقائدها، وأعلن الديوان الأميري وفاة سمو الأمير الراحل الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح رحمه الله، حتى غصت مواقع التواصل الاجتماعي بآلاف التغريدات التي ملأتها مشاعر وكلمات الفقد والألم بين أوساط أبنائه من الكويت والعالم العربي. وفي رثائه رحمه الله تداول النشطاء بلاغة وفخامة الشعر من مهندس الكلمة الأمير السعودي بدر بن عبد المحسن الذي رثى سمو الأمير الراحل، فقال: كم يا أهل العزم والطيب، ويحسن عزانا في صباح المحبة، حنا الكويت في حزنها ما بها ريب، والعهد عهد الدم ليه من كتبه، مرحوم يا شيخ الرخاء ولا صعيب، يا قاهر عج الزمان ومهبه، مثلك يغيب وما مثل شمسك تغيب، الشمس الذي مثلك فخرنا تشبه، يرحمك من خلاك عسلا عن العيب، من قدم الحسنى لقى عفو ربه. وبكلمات مؤثرة ودعوات من القلب جادت بها شاعرة البحرين فتحية عجلان، جادت بكلمات اختلطت بالدموع والحزن، ورثت بكلماتها سمو الأمير الراحل، فقالت: طلت الشمس على الدنيا الصباح، ودعت أغلى صباح، كان يحضن بالمحبة كل ناصر، كان يتقطر حنان، كان يعادل بين دول، وكان ينسق حوار، وحتى في وقت الألم ما تنازل بالإرادة. يا صباح كل ما طل النهار تبقى حاضر، والمحبة لك أبد ما تنتهي يا أغلى صباح، المحبة لك أبد ما تنتهي يا أغلى صباح. وفي رثاء الأمير الراحل من الشقيقة قطر، تداول النشطاء عبر صفحاتهم المختلفة قصيدة نظمها الشاعر القطري خليفة عبد الله الكعبي، رثى بها الأمير الراحل قائد العمل الإنساني الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح طيب الله ثراه. يا قبرنا محصور في عدة أمتار، لو تكبر وتمتد أرضك وسيعة، هذا صباح الأحمد الوالد البار، أودعته اللي ما يخون الوديعة، الوالد اللي له معزة ومقدار في منزل من العاليات الرفيعة، عند الإله الواحد النافع الضار في جنة فيها مناظر بديعة، مع الصحابة والنبيين الأخيار في حضرة الهادي محمد شفيعه، ياكل ويشرب من لذات الأذمار ومخلد فيها بحضن الطبيعة، هذا الكريم معذب الضيف والجار، الوالد الباني أصول الشريعة، حاكم حكيم وله مشورة، إذا شار وقدم لشعبه كل ما يستطيعه. المذيع العماني قصي منصور، وتحت هاشتاغ عمانيون يعزون الشعب الكويتي في صفحات التواصل، رثى بكلمات مؤثرة تمس القلوب، رثى فقيدنا وفقيد الأمة العربية والإسلامية المغفور له الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح رحمه الله. وين رايح؟ بسرعة لحقت الحبيب اللي من شهور فقدناه، ليه رايح وإنسانك ولطفك وعطفك بعدنا ما شبعنا، وين رايح وانت صباح الأرض أمير الطيب اللي عهدنا، قلوب الناس تجمعها وعن الزعل تمنعها، تجوب الأرض طول وعرض تصالح بين كل اثنين، كلامك حيل نتذكره نسمعه ونهلها العبرة، ويوم عمان بكت قابوس جيت وقلت أبد ما مات وانتو موجودين، وما مات غير حماه وانتو موجودين.
التاريخ سيذكر رجلاً قاد شعباً في وطن اسمه الكويت، ارتقى به ونهض وسعى بأن يكتب اسمه بماء الذهب في جبين التاريخ قائداً وحكيماً للسلام والإنسانية. ونودعه اليوم رحمه الله، ومآثره وصنائعه ستظل محفورة في القلوب، داعين المولى العزيز الغفار أن يسكنه الفردوس الأعلى في جنات النعيم.